هالعيشه اللي انا عايشتها، هالوضع السيء. لا حيا ولا مستحب، الشكوى لله. ما عليه بس سموحه، امسح ابوي حبيبي. والله انا تعبت ما اقدر اتحمل. اسمع مشاريو، عندك حلين ما لهم ثالث، يا تجيب لي خدامه يا تساعدني بهاليهال. انا خلاص وصلت حدي، ما اقدر استحمل. ابن وين ابنك خدامه؟ ما عندي فلوس انهب ابوك. وانت كله شذي وضعك، تصرف كله حافي منتف وتشكي. والله عاد انا هذه ظروفي من قبل لا تتزوجيني، وانت اكثر واحده تعرفينها، لا لفيت ودرت عليك ولا تشذبت بشيء. لاني غبيه، عبالي الحب كافي اني اكمل حياتي سعيده. مالت على الحب، واللي صدق الحب على اللي حبك وصدقك. بس بس لوين بتوصلين؟ انا افتك من حنتهم ولا من حنتك؟ خلاص بس عاد سكتوا. يا مشاري هلا هلا يبا. ما عيب عليكم يا يبا، صوتكم واصل لاخر الشارع، العالم والناس اسمعوا مشاكلكم ولغوتكم. ها حتى ما عندي خصوصية، ايش هالعيشة اللي انا عايشتها، هالوضع السيء. لا حيا ولا مستحب، الشكوى لله. ما عليه بس سموحه، امسح ابوي حبيبي. انت انا شنو تأسف، انا ما قلت شيء ترى. بس خلاص سكت يا مرة، انتهينا. يبا مشاري هلا يبا. هلا يبا هلا يبا. يب سالم وسعود خل وديهم لامنا تعاونكم عليهم. يلا يلا عجل يبا يلا. يا حبيبي يا يبا، بس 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 يا عمري يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، لا تبكي يا يبا لا تبكي. أنا أبوك. ما تقول لي هالزواج هذا اللي ما فيه تفاهم ما فيه هدوء. ما تتكلم كل يوم هوشة ونجرة. تدريش كثر أنا علاقتي ويا أمك كانت قوية، نشيل بعض، نطوف حق بعض، نتحمل بعض. ما أذكر أصلاً بيوم إن إحنا تزاعلنا مع بعض إلا وبنفس الليلة تراضين. ما كان يينا نوم واحد فينا شايل بقلبه على الثاني. نصفي القلوب أول بأول. الله يرحمها ويغفر لها، بس هي بفرق السماء عن الأرض. أمي طيبة وسهلة، سجى غير، سجى عنيدة وعصبية. مو أنت اللي اخترتها وأصريت أنك تاخذها مع أن الكل كان معارض، قلنا لك ما تصلح لك. خلاص يبقى أنتو صح وأنا غلط، ارتحتي الحين؟ مشاري تحل مشاكلك معاها بهدوء، مو وقت التحسف، عندك عيال. الله يرحمك يا سعاد، كانت طيبة حنونة، كلامها يرد الروح ويا حلو سوالفها ويا حلو ملقاها اللي رديت البيت. الحين راحت ومردنا كل الروح. راحت الطيبة اللي ما في مثلها، كل الحريم كوم ويكوم، قالوا لي اتزوج بس انا ما رضيت، قلت اتزوج وتالي. وعلى يا العلي العظيم، بالبداية تشوفين كلامه كله موزون كله حكم، بعدين فجأة يقلب، من يسولف مع عمره تحسينه خلاص ضايع. ابوي ما فيه الا العافية، بس محتاج احد يقعد يسولف معاه يباريه يونسه عشان ما يروح فكره بعيد ويسرح ويقعد يتحسر على امي. امنه لا نقص على بعض، ابوي عقله خف، تقبلي الحقيقه حتى لو كانت تجرح. وتبيني اتقبل ان انت مو فاضيله وما تبي تحمل مسؤوليته؟ انت عيالك مو قادر تشيلهم، هالدور شلون بتحمل مسؤوليه ابوي؟ مشكوره يا خيتي، هي منك اكثر. لازم تتقبل الحقيقه حتى لو كانت تجرح، مو هذا كلامك؟ صح.
آخ ظهري ظهري. بعد عمري متى ناموا؟ توهم نايمين. يعطيك العافية. الله يعافيك. أنا قلت يعني أمسكهم عنك شوي بس ما هقيت إنك بتطلعين. إيش كثر صار لك برا البيت؟ وأنتي إيش عليك؟ طلعت ولا قعدت؟ أنتي شكو حياتي وأنا حرة فيها. هاو؟ أنت إيش فيك؟ حياتك وأنتي حرة فيها ما حد تدخل فيها بس أنا أسأل يعني. لأن يعني ما هقيت إن أنتي بتقطين عندي اليهال كل هالساعات وتطلعين، يمكن أنا مشغولة، يمكن عندي شغل، يمكن بطلع. وي وأنتي وين تروحين يا خلاف؟ من زود الرفيجات والطلعات والحفلات، هذا أنتي قاعدة في البيت مجاب للمطبخ مجاب لبوك. عشان كذي قطيتي مسؤولية اليهال علي وطلعتي. عيال أخوك، يعني إيش فيها إذا جابلتيهم عاونتيني عليهم؟ ها وش صاير يا حافظ؟ مشاري؟ مشاري؟ في شيء اسمه أسلوب وذوق، إنش تسأليني إذا أقدر أخذ عيالك ولا لا، حتى لو ما كان عندي طلعات وروحات ويايات على قولتك، بس ما تقطين علي اليهال بالساعات وتطلعين كذي. تالي اللي غلطت بشيء ممّيات ولا أدوية لسانك هالطولة علي. لا اسم الله عليك، أنت تعلمتي عليهم وهم وايد يحبونك تعودوا عليك. لا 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 حبيبتي، أنا مرة ثانية ما راح أرضى. مشاري؟ مشاري؟ شفيت صرخين؟ ساعة أناديك؟ ها كان تعال ساعدني مع اليهال. زين زين وين اعطيني اعطيني. بسم الله. بسم الله دير بالك. بسم الله مشكوره.